ولله الحمد. قال الله تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضحية يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.